السلام عليكم، انا شكري وهعمل معاكم النهارده تورتايه البلاك فورست. تورتايه جميله قوي قديمه وكلنا عارفينها، بس هنعملها النهارده بشكل جديد وطريقه جديده. يا رب تعجبكم. وده اول فيديو لنا ان شاء الله بعد العيد، وكل سنه وانتم طيبين. ونبتدي على بركه الله الشغل. عندي 5 بيضات، فصل الاصفر والابيض لوحده. عندي 120 جرام دقيق، وعندي 30 جرام كاكاو، وعندي 150 سكر، وعندي 50 جرام زيت و50 جرام لبن. اول حاجه هنعملها ان احنا هنضرب في ذرة ملح محطوطة على بياض البيض. ذرة الملح ديت بتثبت المرنج اللي احنا بنضربه، او نقطتين ليمون، ده او ده، شوفي ايه المتوفر قدامك يعني. هنبتدي على طول نضرب المرنج بالمضرب كده، من غير سكر ومن غير اي حاجة، لحد ما يبدأ آه، يعمل رغاوي ويظهر كده. هديله السكر بتاعه ده على 3 مرات. هدي السكر للمرنج على 3 مرات. دي اول مرة اهيت، والضرب شغال. والحاجات دي لان المرنج حساس جدا. يعني لو البوله اللي انت بتضربها فيها المرنج فيها نقطه ميه، نقطه بالظبط، مش هيطلع. لو المضرب اللي انت بتضربي بيه غسلتيه وما نشفتهوش، مش هيطلع. اي نقطه ميه في من اي حاجه مش هيطلع. فالمرنج يعني عايز حرص شويه وانت بتشتغلي. هنديله المره التانيه بتاعته اهوت السكر. على شويه ادينا له السكر بتاعه، سكر خشن عادي. قلنا 150 جرام اهوت. والضرب شغال زي ما احنا شغالين، مفيش فيها، ما وقفناش المضرب اهوت. وهديله السكر بتاعه اخر مرة، اللي هو قلنا هنديله السكر على 3 مرات اهو. كده خلصنا كمية السكر مع مع بياض البيض، ال5 بياض البيض، واهو وصلنا للدرجة اللي احنا عايزينها، اللي هي بنقول عليها المنقار ده، ان هي تعمل منقار ما ينزلش تاني يعني. احط عليه صفار البيض اللي عندي، 5 صفار البيض اللي عندي، وهشغل المضرب تاني. هضربهم لحد ما يرجع. اول ما صفار البيض هينزل على المارينج هيفك شويه سنه كده. بعد كده مع استمرار الضرب هيبدا ان هو يرفع ويجمد تاني ويرجع لشكله الطبيعي تاني اهو. طريقه جديده عليكم شويه، بس نجربها ونغير، لان مواضيع الاكل ديت مش ما هي الثوابت يعني. اهو وصل للدرجه اللي احنا عايزينها اهوت. احط الدقيق بتاعي، 120 دقيق و30 كاكاو، وهنخلهم. ودي احسن طريقه وانت بتعملي الكيكه الاسفنجيه، انك تنخلي الدقيق فوق البيض، لان بينزله مفرفر كده، فبيدخل على طول في البيض، ما بيكلكعش اهو. نخلناهم وهنقلب بقى ايه، بالراحه، من فوق لتحت ومن تحت لفوق بالشكل ده كده، لحد ما الدقيق بتاعنا بيختفي خالص، ما عدتش تشوفيه يعني اهو. وخلي بالك عشان الكيكه دي كلها مارينج، مفيش فيها اي مواد رافعه، يعني مفيش فيها بيكنج باودر، مفيش فيها اي حاجه، هي من نفسها اللي هتعلى من نفسها اهو. وبنقلب الخليط بتاعنا من جميع الاتجاهات بالمعلقه بتاعتنا. وانا بقلب في الوش كده، المعلقه ما بتدخلش في المارينج، انا بقلب من على الوش بس. يعني مش المعلقه مش بتقلب تقليب في المارينج، لا، على الوش بس كده اهو. بدأ كله يخش في بعضه اهوت. شوفوا تحت الدقيق لسه كان فيه تحت دقيق اهوت. التقليب المستمر اهو. بس كده خلاص، كده كله بقى شوكولاته اهوت، مش حاجه مغيره، مفيش ذره دقيق هنا ولا هنا ولا هنا اهو. اي حاجه بتظهر. هنعمل ايه بعد كده؟ هنحط اللبن، 50 لبن و50 زيت مع بعض، وهناخد نحط عليهم معلقتين من المارينج اللي احنا عاملينه، وهنقلبهم في بعض كويس. انا قلت لك ان الطريقه ديت جديده، بس نتيجتها مضمونه 100%. وان شاء الله هتنبهري من النتيجه بتاعتها، لان نتيجتها ممتازه. قلبتهم كويس جدا في بعض اهوت، وارجع اردهم تاني على المارينج. انا عملت ليه كده؟ لو انا حطيت اللبن والزيت لوحدهم مش هيدخلوا في الخليط على طول، لان الزيت له كثافه، وال
والدقيق واللبن له كثافة، فالاتنين مش هيدخلوا مع بعض في العجينة. فقلبتهم شوية الأول في شوية مارينج، وبعدين حطيتهم على الخليط بتاعنا عشان يختلطوا ببعض بسهولة. اه وبنقلب عادي خالص. اول ما حطيت السائل طبعا الدنيا ثابت، وبعدين بعد كده لما بقت قدام رجعت زي ما كانت اهي. عند الفورمه بتاعتي فيها ورقه زبده تحت وفي الجناب لان هي بتعلى. اهي الفورمه دي مقاس 20، وهفرغ فيها البوله بتاعتي، ال- السبونج بتاعي. هيخش الفرن على 170 نص ساعه بالظبط. ممكن يقل دقيقه، انما مش هيزيد عن نص ساعه. يقل دقيقه يقل دقيقتين على حسب فرنك، انما مش هيزيد عن نص ساعه. عبيناهم سوينا الوش وعلى الفرن على طول. بس قبل ما ندخله الفرن خبطتين كده في الترابيزة، هنطلع الهواء اللي فيه، وعلى الفرن على طول. أهو استوى طاري خالص وهش خالص. وملى الفورمة لو انت واخدة بالك. هنسيبه يبرد خالص ونشوف ايه الدنيا فيها ايه بعد كده. اهو شايفين شكلها طرية خالص وهشة جدا وطعمها حلو جدا. هنسيبها تبرد ونبدأ نشتغل بقى بعد كده. بردت خالص، شلت الوش بتاعها وفتحتها على 4 اهوت، وهبدأ إن أنا أعمل التورتاية. عندي كوباية ليمون، عصير ليمون، مية وسكر وليمون، وعندي مربى فراولة، وعندي كريم شانتيه. ما عندكيش ليمون، شوية شربات خفهم بمية. آه، أي حاجة نسقي بيها التورتاية، مية بسكر بس. بنسقي التورتاية كده عشان تبقى هشة ولها طعم اهوت. بنسقيها، والخطوة ديت مهمة، موضوع السقي ده. وهنحط معلقتين كريمة صغيرين كده الأول، ونفردهم في الكيك. التورتايه لو انت هتقعد عندك في التلاجة شوية، يعني ايام، ما تسقيش. لو هتتاكل في نفس اليوم او تاني يوم اسقي، لان السقي ممكن بيخلي التورتايه تضرب حتى لو في التلاجة. اه حتى لو تلاحظوا ان المحلات دايما، المحلات لا الفنادق على طول حاجاتها بتخلص على طول. المحلات دايما لان التورتايه بتقعد عنده يوم واتنين، ما بيسقوش الكيكة بتاعت التورتايه. اهو حطينا معلقتين فراولة ووزعناهم، وابدا احط بقى الحشو بتاع الكريمه بتاعي. طبعا هي ما بتاخدش فراوله، هي بتاخد رز بيري اللي هو التوت الاحمر. بس انا ما عنديش توت احمر، فحطيت الفراوله مكانه، ووزعت الكريمه على الوش وسويتها كويس علشان الطبقه التانية تيجي مظبوطه. وحطيت الطبقه التانية وتكه في الوسط بس عليه. الجناء يعني طروف التورتايه هي هتظبط نفسها. وهسقي برضو نفس الخطوه من الليمون اللي عندي او الشربات المتخفف بالميه، واحط الحشو بتاعي كريم شانتيه بتاعي المضروب. ظهر السكينة كده بتساوي الكريمة، وتوزعيها وتخليها بشكل مسطح، يعني تبقى كلها مية واحدة زي ما بيقولوا، علشان لما يتحط عليها كيكة تاني تبقى مظبوطة. اهو حطينا الكيكة التانية وضغطة في النص بس، ومتشكرين على كده خلاص. الموضوع مش محتاج اكتر من كده. هسقي برضو. هسقي بس مش بغرق الدنيا، لا بس كده اللي ايه، تبقى متطعمة يعني. وهحط الكريمة بتاعتي، وهفرد الكريمة على السبونج بتاعي اهو. هفرد الكريمة، وهحط اخر طبقة عندي لان انا كنت فاتح التورتيه على 4. حطيتها وبظبطها وتكة في النص كده وخلاص. وهسقي برضو
السبونج بتاعي بعصير الليمون اللي عندي، او الشربات، قلنا زي ما قلنا شربات متخفف بميه اهوت. اغطي الوش كويس زي ما انتم شايفين بظهر السكينه كده وبالراحه. الموضوع مش محتاج اي نوع من العنف او القوه في الشغل يعني. الموضوع ده اللي تحت السكينه ده كريمه يعني ميه، مش حاجه يعني مش حاجه مش محتاجه ضغط يعني عليه اهوت. سوينا الوش خلاص. هبدأ أغطي الجناب بالكريم شانتي بتاعي. أهو. أبدأ أغطي الجناب بالراحة كده وسنة سنة أهوت. موضوع بسيط وسهل خالص، بس خلي فيه حساسية في إيدك، إنك إيدك تبقى خفيفة على الحاجة. ما تضغطيش قوي على السكينة اللي أنت ماسكاها أو اللي أنت بتعملي بيها. أهو. بنغطي الجناب كلها أهوت. غطينا الجناب وهبدأ ألم بقى الزيادات اللي هي فوق على سطح التورتاية من فوق أهو. بلمها أهو. الزيادات خليتها كلها مستوية. عندي شوكولاتة مبشورة أنا بشرها أهوت. هاخد منها شوية الأول، شوية خشنين كده أحطهم في وسط التورتاية قبل ما أدي الجناب الشوكولاتة وتتكسر مني. هاخد شوية كده سلام خشنين كده في وسط التورتاية بالظبط أهو. وبعد كده هرفع التورتاية على إيدي لأن أنا في تحتها قاعدة تورتة، وهبدأ بإيدي كده أدي الشوكولاتة من الجناب بالراحة وبسرعة، لأن إيدك لها درجة حرارة. درجة حرارة إيدك دي بتسيح الشوكولاتة اللي في إيدك. ما تمسكيش قوي، ما تضغطيش قوي على الشوكولاتة، انت كده بس على الطاير على الهوا كده وبسرعة علشان درجة حرارة ايدك اهوت. لحد ما التورتاية بنغطي الجنب بتاعتها كلها يعني. شكل الشوكولاتة مهم جدا. بلاش بشر الشوكولاتة بالمبشرة. الشوكولاتة ما بتبقى عاملة زي الرملة كده، بتبقى ملهاش لا معنى ولا شكل. بلاش المواضيع ديت اهوت. خلصنا الجناب بتاعتها. عندي كريم شانتيه والكيس. هبدأ أدي بنطة كريمة زي ما انتم شايفين كده. الكريمة بتوصل للتورتاية، بقوم ملفف على طول اهوت اهوت اهو. بندي الكريمة بتاعتها خلاص. الموضوع بسيط خالص، بس عايز تأني بالراحة. عندك ريز، أبدأ أحط على كل واحدة نص كريزاية، رغم إن الناس اللي ما بيحبوش الشغل بالكريز، بس التورتاية دي لازم تحط لها كريز يعني اهوت. حطينا الكريز عليها وهي كده خلاص خلصانة، ما عادش فيها حاجة. شايفين شكلها؟ طبعا شكلها جميل جدا. وشوية الشوكولاتة اللي احنا حطينا لهم من الأول خالص فوق على التورتيه باينين إن هما شوكولاتة خشنة يعني مش ناعمة. وجربوها إن شاء الله هتعجبكم جدا التورتيه ديت. وطعم الاسبونج الجديد ده إن شاء الله يعجبكم اهوت. شايفين شكلها؟ أكيد هتبقى أحلى وأطعم من اللي انتوا بتشتروها من بره. انتوا اللي عاملينها وعارفين أولها وآخرها ايه. وإذا عجبكم الفيديو اعملوا لنا لايك وشير واشتركوا في القناة. وشكرا على دعمكم ليا، وكل سنة وانتم طيبين مرة تانية. واشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. السلام عليكم.